suis née en 1998 où en 2007 j'étais déjà championne 2 fois du marathon islam. Donc, ma vie une vie normale comme les gens, les familles. J'avais une famille, le père est professeur de maths ou la mère اللي عندها بزاف الخدمه ديال صحابنا حنا كنا صعب. Donc وديما كنت كنفكر que le malheur arrive aux autres. Donc عندي ديك الفكره ديال ما يمكنش تخفى علينا وديجا كان لاج ديالي صغير. Après un an, en 2008, exactement le 27 janvier 2008, j'étais victime d'une morsure de chien, de race pitbull. Donc, من بعد يسحب لي tout va bien غنمشي نرجع للدار. Pendant 6 mois ما بقيتش كنقدر نتمشى، ما بقيتش كنقدر نحس برجلي، حتى مشيت عند ان اوتر ميدسان وعرفت بلي j'étais victime de faute médicale. Donc تما بدا في ما في لا في ديال ما فامي كوم بحال ان انفير، شي حاجه اللي هكا بالنسبه لينا ديك الوقيته. Donc درت 17 اوبيراسيون parmi وحده من 8 الصباح لوحده الليل. وتما كيفاش لي ميدسان خرجوا قالوا لي بارون سي بون هزوا بنتكم راه سي بون هزوا بنتكم راه غتموت وما عندنا ما نديرو لها. دونك في ديك لا بيريود كنت كنفكر شنو غندير، كيفاش غنقدر نكمل حياتي. او ميم طون كنت كنتفكر مي بارون اللي بابا كان كيقول لي طون كيليا دو لا دو ليسبوار، وما مير اللي كانت كتقول لي برومي موا غدا نجي نشوفك فايقه. دونك سي هادشي اللي وقع، واخا كان الدم ديالي كامل ولا حجر وكنت انتر لا في اي لا مور. وصلت واحد لا بيريود اللي كان حييت و شي ريفوني دو لوتر موند، ولكن كانت لا سول سوليوشن هي تقطع لي رجلي. و هادشي اللي وقع، تقطعت لي رجلي ورجعت للدار. دونك لو ديفي ديالي كان ماشي هو نعيش برجل وحده، ولكن كان كيفاش غنعيش برجل وحده في مجتمع مغربي، كيفاش غنعيش برجل وحده قدام الناس اللي ما كيفهموش من بيرسون ا موبيليتي ريدويت شنو تقدر دير. كنت انا ما كنتش عارفه شنو نقدر ندير، كان بالنسبه لي ما في تحدات كو صافي جو نافي بلو دو في، جو بوفي بلو ريان فير. دونك رجعت كنت كنكمل مي زيتود، كنسمع الهضره من عند في الكوليج، من عند مي كوليج في لا كلاس في ليكول، و ان ميم طون كنت كنحضر لي سيونس دو سبور اللي ما كنتش كنقدر ندير شي حاجه، كنبقى جالسه وكنتفرج في الاخرين اللي كنت افون كنربحهم ولا هما كيقدروا يديروا سبور وانا جالسه كنتفرج فيهم. دونك دوزت واحد لا بيريود حتى وصلت ل 13 دخلت في لا ديبرسيون حتى لاج دو 15 تما كيفاش جو مسوي دي شنو غندير، واش غنبقى ديما هكا سد عليا ديما في الظلام في بيتي اولا غنخرج وغنوري شنو انا، حيت ديك لا بيريود كنت كندير اون بروتيز اكثر من 8 اور بار جور. اللي كيسولني علاش كتعالجي كنقول ليه اكسيدون، ما كنقدرش نقول مقطوعه لي رجلي. ولكن الاج دو 15 كنت انا وبابا نيت خارجين و لو بروتيزيس ديالي كان قال لي ايكوت راه tu peux faire du sport, tu peux refaire du sport. كاين دي اسوسياسيون اللي يقدروا يديروا اللي فيهم زعما بزاف انواع الرياضه، منهم مشينا شفنا كانت ناتاسيون توبان دو تنس، كان لو شو بين 3 سبور وبقى فينالمون انا وبابا اختارينا لو تنس. دونك كنت لا في اللي دخلت للتنس اللي خسرت تو سي ماتش، لا بلو جون خسرت تو سي ماتش 6-0 والمحقور داز وقت. ابخي ان ان كنت حبست، ان ابخي ترينيت 2 mois جو كرو، وي ترينيت 2 mois ورجعت لعبت من لا ديرنيير du Maroc لا troisième au Maroc. دونك ديريكتومون كان دخلوني ليكيب ناسيونال، كنت اول مغربيه اللي بوندون ان ان غتدخل ديال ليكيب ناسيونال. لاني اللي موراها داوني معاهم شامبيون دافريك، ولكن ما معولي ما نقدر ندير والو حيت جو سوي نوفيل، جي با ديكسبيريونس.
بزاف الحوايج في شامبيون دافريك غنربح شامبيون دافريك غنربح شامبيون دافريك ومن تما كدا مون باركور بديت كنلعب بارتو دون لو موند au Japon, en Corée, partout. En même temps, كنت كنشوف زعما شنو نقدر ندير واش نقدر نكمل ولا لا. Déjà, j'ai eu mon bac à l'âge de 17 ans. Maintenant, je suis en licence, maths appliquée. Mon père est mon professeur. Donc, je me disais واش نقدر نكمل ولا لا. كنت واخا شامبيون دافريك كنت 200 مون وبقيت عاوتاني قلت جو في اسيي ان ان نشوف شنو ندير ترينيت ان pendant un an وصلت 45e مونديال كلاسمون ديال 45e مونديال نقدر نلعب يو اس اوبن اوستراليان اوبن دي تورنوا اللي كبار باقي ما نقدرش نلعب لي غران شليم ولكن ديجا سي با مال Donc, ربحت plus que 10 tournois où كنت 12e championnat du monde au Japon où en même temps j'ai signé 2 contrats مع deux entreprises كبار في المغرب اللي انا كان بالنسبه لي impossible ou surtout 3 ans de carrière ما يمكنش لي ندير هادشي. Et effectivement, سينيت مع deux entreprises ومازال دابا كنشوف d'autres entreprises اللي يقدروا يتابعوني pour ma carrière. Donc دابا كنوجد les Jeux paralympiques en 2020 à Tokyo ou en même temps كنوجد la saison اللي غنبداها في الموا بروشان اللي غتكون 4 mois بلا ما نرجع للدار دونك 4 mois de tournoi دونك 4 mois de tournoi وتما كنشوف واش غنقدر تما باش نعرف البلاصمون ديالي كي نتا غير يوصل شنو غندير C'est bon? C'est bon. Donc, c'est pas ma première fois اللي غندير un speech قدام des gens ولكن à chaque fois كتجيني شي حاجة اللي différente à chaque fois اللي كنبغي نقول شي حاجة différente. Donc أنا اللي je croyais qu'une mauvaise période quand j'avais plus de vie ولكن non c'était pas le cas. ما شفتش زعما le regard des autres ما سمعتش شنو كانوا كيقولوا عليا ولكن j'ai pu faire شي حاجه اللي ما يقدرش يديرها شي واحد اخر. j'ai pu faire كنت لا بروميير ماروكين اللي غتاخذ لو شامبيونات دافريك ولا بروميير ماروكين اللي غتمشي لو شامبيونات دو موند. alors que انا sur fauteuil roulant انا اللي كنت جيتي ريجتي كنت كنمشي لي كلوب ما كيخليونيش ندخل نتريني كنت كنتريني بوندون ان باش ديت شامبيونات دافريك كنت كنتريني غير مع الحيط انا راسي مع الحيط تل ديت شامبيونات دافريك عاد باش جافي بلوس دو شانس هنا جافي le regard des gens بدات كتبدل النظره ديال الاخر envers moi وبداو كيشوفوا comme quoi oui je peux le faire oui exactement oui je peux le faire. Donc ce que je veux dire que ça peut vous faire mal ou ça va vous prendre du temps ou ça demande تضحية bien sûr ولكن ça vaut vraiment la peine ça vaut la peine d'essayer ou de ne pas perdre espoir ou de ne pas laisser les bras طايحين للارض. هزوا